السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تكونوا بخير وصحة وعافية في قلب أوروبا الشرقية وفي بلاد الأسرار والخيال، وبالضبط في منطقة اسمها ترانسلفانيا. اليوم راني في رومانيا وراها نوتصب، الله غالب. هنا بزاف أساطير تزادت وحكايات تحولت إلى أفلام وروايات، واليوم جاي نحكي لكم على سر قديم خوفنا كاع من كنا صغار. مرحبا بكم في رحلة البحث عن دراكولا. هذا قصر بران معروف عالميا ويزوروه آلاف السياح سنويا على أساس أنه قصر دراكولا، لكن الحقيقة مختلفة تماما، واليوم راني هنا باش نحكيها لكم خطوة بخطوة. القصر هذا في الواقع ما كانش معقل دراكولا، ولكن فيه غرف تحكي على تاريخه، وغرف أخرى تعرض بعض المعدات اللي كان يستعملها للتعذيب ومعاقبة كل من يقف في وجهه. دراكولا يعذب يعاقب، على بالي دوختكم شوية، تبعني حتى لافان ودوك تفهم شكون هو فلاد تسيباش دراكولا. فلاد كان أمير روماني عاش في القرن الخامس عشر، معروف بالقسوة والعنف، وكان يلقب بدراكولا نسبة لاسم تنظيم عسكري مسيحي كان الوالد تاعه عضو فيه، وكانوا معروفين بعداوتهم لكل ما هو عثماني، ومدعومين من طرف كل الإمبراطوريات الأوروبية آنذاك باش يوقفوا التوسع العثماني. وكانوا يسموه تسيباش، وهذه كلمة رومانية وتعني باللغة العربية المخزق. هذه الكلمة توصف الطريقة البشعة اللي كان يقتل بها فلاد الأعداء تاعه، اللي هما الأتراك العثمانيين، باش نكون دقيق في كلامي كما راكم تشوفوا في الصورة اللي حاطها في الفيديو. الوقت فات والشخصية والسمعة تاع فلاد تسيباش دراكولا ألهمت كاتب إنجليزي اسمه برام ستوكر. في 1897 كتب هذا الرجل القصة الخيالية تاع دراكولا اللي نعرفوه كاع، دراكولا مصاص الدماء، لأنه ترانسلفانيا في رومانيا كانت معروفة بلي لوغارو وهذه القصص الخيالية، وهو من محبي الرعب، دونك حط هذا السيناريو أنه موجود مصاص دماء في قصر بران واللي اسمه دراكولا. الرواية خيالية وكانت تحكي على رجل غامض يعيش في قلعة في ترانسلفانيا يشرب الدم تاع الناس باش يبقى حي إلى الأبد، ومن يومها الناس ربطت بين قصة الكاتب ستوكر وشخصية فلاد تسيباش وقلعة بران، رغم أنه في الحقيقة فلاد عمره ما عاش في هذا القصر، ولكن استخدمه في بعض الأوقات كمركز دفاع ضد الأتراك في بعض المعارك. دروك وانت فاهم شكون هو فلاد تسيباش دراكولا وشكون هو دراكولا مصاص الدماء، وعارف الفرق ما بين القصة الخيالية والقصة الحقيقية، غادي ندخل معك في تفاصيل صادمة راني متأكد أنك عمرك في حياتك ولا سمعت عليها. قصة فلاد ما بداتش هو أمير مخيف، بداته هو طفل عمره 11 سنة محبوس في قصر بتركيا بعيد على أهله وعائلته. في 1442 ميلادي السلطان العثماني مراد الثاني خطف فلاد وخوه رادو وخلاهم عنده رهائن باش يتحكم في الوالد تاعهم، وباش يبقى دائما يدفع الجزية ويبقى دائما تحت ولاء الأتراك. فلاد تربى وكبر عند الأتراك، تعلم اللغة التركية، القرآن، السياسة وفنون الحرب، وكبر معاه إحساس الثأر والكره لكل ما هو عثماني. الحدث اللي يزيد نكهة لهذه القصة هو أنه فلاد وخوه رادو كبروا مع أمير تركي صغير اسمه محمد. هذا الأمير ماشي شخص عادي، هذا الأمير هو نفسه اللي كبر ورجع سلطان وسموه السلطان محمد الفاتح، وهو اللي فتح القسطنطينية، وهو اللي يتكلم لنا عليه الرسول صلى الله عليه وسلم ونبأنا به أنه راح يكون كاين قائد شاب وجيشه العظيم وراح يفتح بلاد الروم. كانوا يلعبوا في رحبة ويتدربوا في رحبة وكانوا أصدقاء، ولكن الصداقة كانت مبنية على الاختطاف والأسر، وماشي صداقة حقيقية تاع زوج صحاب كابرين في رحبة ويحبوا بعض. كبر فلاد ورجع راجل، ورجع لإقليم فالاقيا باش يحكم تحت ولاء الأتراك، ولكن سرعان ما انقلب عليهم وتحول الصديق القديم لعدو مر، كبد الأتراك خسائر كبيرة وخاض ضدهم معارك طاحنة. القصة ما تكملش لو كان ما نزوروش الحصن الحقيقي اللي عاش فيه فلاد تسيباش دراكولا، موجود في جنوب غرب رومانيا واسمه بويناري. هذا الصرح كان حصن منيع وماشي مشهور كما قصر بران، ولكن هنا تحسن فلاد، وهنا خطط لمعاركه ضد الأتراك، وهنا تكتب جزء كبير من قصته. الجدران اللي باقية شاهد على حياة رجل عاش حياته كاملة بين القسوة والرغبة في الثأر، رجل عاش 45 سنة فقط، ويعتبر في رومانيا بطل قومي، تحدى أكبر الإمبراطوريات آنذاك، وما باع الشرفة للأتراك رغم أنه كبر وتربى في عزهم. نهاية فلاد كانت درامية. في 1476 وفي معركة قرب بوخارست سقط فلاد. كاين قصص تقول بسبب خيانة من الحلفاء تاعه، وقصص تانية تقول أنه العثمانيين قدروا يوصلوا له ويقضوا عليه.
كانت نهايته مأساوية، وانقطعوا له راسه وبعتوه في علبة للسلطان محمد الفاتح. هكا أسطورة دراكولا الحقيقي بدات بطفولة مسروقة وانتهت براس مقطوع داخل صندوق. مدينة سيغيشارا هي مسقط راسه وبيت والده مفتوح للسياح والزوار. أنا شخصيا زرتها في 2021 وتعلمت بزاف على شخصيته. اليوم رومانيا تستثمر في قصة دراكولا الخيالية وتستقطب الآلاف من السياح وتنظم زيارات رعب داخل قصر بران وحفلات هالوين ترجع للبلاد وبلدة بران بعائدات مادية كبيرة. رومانيا تخلط قصة فلاد الرجل الشجاع اللي ضحى بحياته ورفض الولاء والثراء مقابل بيع شرفه ودمته للأتراك، وفضل أنه يموت حر على أن يعيش خاضع. وانت وش رايك في قصة فلاد؟ بطل قومي أم خائن للولاء؟ وصلنا إلى نهاية الفيديو، واليوم عرفنا كاع شكون هو دراكولا الحقيقي وشكون هو دراكولا الخيالي. ما تنساش بارطاج ولايك إذا عجبك الفيديو، بعتها لأصحابك اللي يحبوا هذا المحتوى، وخلوا لي اقتراحاتكم في التعليقات، ولنا ملقى إن شاء الله في فيديو آخر عن قريب. سلام.